واش الاخوان، في هذا الفيديو هذا غادي تعرف ان واش الموتور تاعك قانوني او لا. كما كتعرفوا هاد الايام كاين واحد الحمله شرسه لاصحاب الدراجات الناريه والناس اللي كيبريباريو الموتور، ودابا نخليكم مع الحمله ومع الفيديوهات اللي كيدوروا هاد الايام. ما كاين. ايوا كاين الشيء. الله يحفظك الشيء. الله يحفظك الشيء. انا سد دير ما قلتها. هما الدراري الحمله بالعاطله عارف سيمانه باطه تبارك الله بلايا ما كاين يجمع في الصانيه سدي عين انا رزقنا فيك يمشي الدراري والله ما كاين يجمع اللي عنده شي صانيه يخبعها. هاد العام هذا ما نعايدوش يعايدوا بالصانيات العفو على اللي تلفوا. ما بين الشروط اللي خصهم يكون عندك باش ميتيو لك الموتور في هذه الحمله هذه، كما كتلاحظوا ان السيلان ما خصوش يفوت 50 سنتيمتر، وبالنسبه للسرعه القصوى ما خصهاش تفوت 50 كيلومتر في الساعه. وما تنساوش انه خص يكون عندك التامين، والبلاكه خصها تكون راكبه في الموتور، وشهاده الملكيه خصها تكون بسميتك. وبالنسبه لهاد الموتورات اللي كانوا في هذه المواصفات فهذا هو الموتور القانوني. ودابا نشوف هذا الموتور القانوني. هذا الموتور كان 125 وبدلنا ليه السيلندر ولا فيه 49. غتشوفوا معايا الطلعه هذه واش غنطلعوها حنا ولا ما غنطلعوهاش. يلاه غنمشي لا صورها كتطرق الموتور. دابا راه دوزيام عايزين شويه العقبه غنردها ليه بروميان. ها هي بروميان 16 18 12 11 10 9 8 7. الله يعاون سدات مدام. وإلا لقاوك مبدل الشكمه او السيلان غيهزوا لك في العماريه. قودوها. اش يا الطريق هادي شحال مكتوبه فيها 60 والله وما مشيتي ب9 مراش. ويلي العافيه والله يمك نشتك. هذه الخطفه هذه وكانها كما السكين، كما الموس اللي يسموه بالدرجه الموس. هو يعتبر سلاح ابيض في القانون. الا كان استعملوا الشخص باش يقتل به يولي مجرم. الا كان استعملتوا الوالده تاعك ولا الاخت نتاعك في المطبخ واش راح تولي؟ راح توجد لك اشهى الاطباق. والا كان استعملتوا انت في عيد الاضحى واش راح يولي؟ راح يولي اداه لتنفيذ شعيره دينيه. كذلك الدراجه الناريه عندما يستعملها رجل القانون اللي هو الدركي ولا الشرطي راح يستعملها لتنفيذ القانون. وعندما يستعملها الانسان الشاب اللي ما صابش عمل يروح يستعملها كليفرور، راح يستعملها كأداة قوت. واللي يستعملها الانسان اللي عنده هوايه راح يستعملها كالذي يهوى هوايه كره القدم. وعندما نقولوا نجمعوا كامل الدراجات الناريه على سبيل المثال، نقولوا كامل سي دي فوايو، نقول لهم يقول لك شخصيه العقوبه معناتها الانسان اللي يدير الضجيج هو اللي تعاقبه. وعندنا في الدين نقولوا لا تزر وازره وزر اخرى. كيفاش انا ندير الضجيج وندير لك ان طاباج نوكتور تجي واحد اخر ويجي تعاقبني انا عليه؟ نو، هذا غير معقول. اما انه